صرخة هالة قطعت الهدوء. صرخة خلت الكل يجري على أوضتها. لقوها مرمية على الأرض، جسمها متخشب، عينيها مفتوحة، بصة للسقف بس ما بتتحركش. الدكتور الشرعي قال إنها سكتة قلبية مفاجئة. بس الغريب إنه الساعة اللي على الحيطة وقفت على 3:17. بعد العزا في أسبوع، أحمد فتح اللابتوب بتاع حالة، ولما فتح اللابتوب لقي فيه فولدر مكتوب فيه ما بعد 9 يوليو. فتح الملفات لقي فيها فيديوهات ليه هو نفسه وهو نايم، فيديوهات متصورة من زوايا من فوق السقف زي رسومات. وفي آخر فيديو بتاريخ 14 يوليو كان في صوت بيهمس: الدور عليك. ومن يومها أحمد ما بينامش. الكاميرات اللي ركبها في أوضته بتتقفل لوحدها الساعة 3:17. لما بيصحى بيلاقي رسومات مرسومة على الحيطة، رسومات غريبة ومكتوب فيها تاريخ جديد. يا ترى يلي حصل لهالة كان حالة نفسية ولا كان في حاجة احنا مش شايفينها؟